دكتور صوفي كمان لي معاك اه هقول لك ده دعاء اللي يداوم عليه بعد كل صلاة وخصوصا بعد يوم الجمعة، فيحفظ من كل المخاوف وينصر على أعدائه ويرزق من حيث لا يحتسب ويصر وتصر عليه معيشته تمام، ولو ويقضى دينه ولو كان مثل الجبال. هنقول يا دكتور. يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب يا ذا القوة يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان أنفحني منك بنفحة خير تغنيني بها عمن سواك إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا فعال لما يريد أكفني بحلالك عن حرامك وإغنني بفضلك عمن سواك وأحفظني بما حفظت به الذاكرين وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.